الله أكبر لا تحصل. الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا سيدي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا تحصل. الله أكبر على شعب سعادة المحافظ مين بتناشد؟ نحن يعني انتم بطبيعة الحال بحاجة لأي مساعدة الآن. بناشد الشعب اللبناني انه يتماسك، نحن اقوياء وبدنا نضل اقوياء. شو المعلومات الأول؟ ما في عندي معلومات، عندي هالمصيبة اللي بوجهي.